الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. نتحدث اليوم معكم عن أهمية لبن الماعز. لبن الماعز له فوائد كثيرة، ونحن في هذا الزمن تجاهلناه ولا أحد يشربه. لذلك نلفت نظر حضراتكم إلى أهمية لبن الماعز. لبن الماعز لطيف معتدل، مطلق للبطن، مرطب للبدن اليابس، نافع من قروح الحلق والسعال اليابس. فنرجو من حضراتكم الاهتمام بشرب اللبن، لأنه مفيد جدا لبن الماعز. فالرجاء لمن يعانون من قروح في الحلق والسعال اليابس أن يشربون لبن من الماعز. نرجو أن نكون قد أضفنا إليكم معلومة جديدة بصدق وأمانة، والرجاء من حضراتكم المشاركة حتى نستطيع أن نتواصل معكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.